فيما يخص زوم على الكمبيوتر، طريقة التحميل ديالو كنجي عندي جوج طرق، يا اما من السيت اوفيسيال ديال zoom.es كنكتب هنا اسم الموقع، كندير اونطري، هاك كتحولني للموقع الرسمي ديال زوم. التحميل اما من هنا كنجي لو سيت ريسورس داونلود زوم كليون، اولا كنجي لجوجل كنكتب زوم وكننزل داونلود سنتر، هي تيليشارجي، هي التحميل، ونفسها سواء من الموقع الرسمي ولا من تصفيح جوجل كتعطينا نفس النتيجة. كليكي على داونلود، يتم التحميل ديال البرنامج، كنكليكي عليه هنا كتبدا لانستالاسيون. غادي يجي منين كيتانستالا كيطلع ديريكت، كيطلعوا ليا دو اوبسيون، rejoindre une réunion ou bien connexion. rejoindre une réunion الا عندي ديجا واحد لا ريونيون انا غندخل ليها بحال واحد الضيف، كنكليكي rejoindre réunion. كيكون عندي واحد الاي دي فيه كيتكون من 10 الارقام، كندير انا الاي دي، كندير انا الاسم ديالي، كاين هاد سو رابولي مون نون بور لا بروشين ريونيون، يعني باش ما يبقاش توجور يعطيني نكتب السميه ديالي، يعني ديما لو نون ديالي يبقى هو سميتي تبقى هي نفسها. نو با سو كونيكتي على الاوديو، يعني الا كنت غندخل معاهم هذيك لا ريونيون ما ندخلش انا، ما نسمعش الصوت ديالهم، وهنايا اريتي ما فيديو، يعني ندخل عاوتاني بلا لاكام ديالي. كاينه كونيكسيون سوا انك تكون ديجا كدير هنا الايميل والمود باس، او سو كونيكتي افيك اس او، يعني ولا سو كونيكتي افيك جوجل. سو كونيكتي افيك جوجل ايميل ديالك جيميل، سو كونيكتي افيك فيسبوك، ou bien سو كونيكتي افيك فيسبوك الكونت ديالك فيسبوك. انا نعزلو سو كونيكتي افيك جوجل، فوالا نعزلو الكونت ديالنا. لونسي زوم، كيتلونسا وهذا زوم كيتكون 4 الخصائص. كاينه نوفيل ريونيون، يعني غنكريو نحل واحد لا ريونيون في الوقت الحالي. ريجواندر ريونيون، كاينه واحد لا ريونيون محلوله انا غندخل معاهم. بروغرامي، غادي نصاوب واحد لا ريونيون انا اللي غادي تكون اما اليوم ولا غدا ولا السيمانه الجايه ولا الشهر الجاي، كنجي بروغرامي. بارطاجي ايكرون، كنبارطاجي معاهم ليكرون ديالي دو طرافاي، يعني نكون خدام معاهم في باوربوينت، في الاكسل، في الوورد، كنبارطاجي ليكرون ديالي. فوالا rejoindre ريونيون، كتكون واحد لا ريونيون ديجا مصوبه، كناخد انا غير الاي دي من عندهم وكندير لو نون ديالي هنا، وكنركب هذاك الاي دي اللي كيتكون من واحد 10 ارقام. نو با سو كونيكتي على الاوديو، اريتي ما فيديو، ندخل معاهم لا ريونيون مي ما نسمع حتى شي حاجه، اريتي ما فيديو، ندخل انا لا ريونيون ما تبان لهم حتى شي حاجه، ما نبانش لهم انا، تعطيهم انا لاكسي. انولي، فوالا جي بروغرامي اون ريونيون، كندير لو نون ديال لا ريونيون، نقولوا انا استاذ ديال الانفورماتيك، غادي نقول بحال نقريهم انستالاسيون ويندوز 7. غادي نديرها عندي سامدي بروشين à 18h، la durée 30 minutes، حيت في الفيرسيون باسيك كتكون عندنا في لا ريونيون 40 minutes كيديباسيهاش. فوالا جي الاي دي دو ريونيون بيرسونيل،
يعني الاي دي ديال لا ريونيون ديالي توجور اي ريونيون كرييتها غادي يكون عندها هو الاي دي، ولا مود باس هو هذا. ما عنديش الحق انني ندير لا ريونيون سون مود باس. زوم في البدايه ديالو كانت اكزيج مود باس كتقدر تحيدها، تخدم بلا ريونيون سون مود باس. انيماتور اكتيفي لا كام ديال الكرياتور ou bien le professeur qui a animé la réunion, la cam dialo activée. Les participants هما les élèves ou bien les invités المدعوين اللي غدعوهم لهاد la réunion. La cam ديالهم soit activée soit désactivée. Outlook ou bien agenda Google autre calendrier هادي فين غادي نسجل انا هاد لا ريونيون ديالي. توجور كنعزلو جوجل اجندا او بيان اوتلوك على حسب انت فين بغيتي تسجل هاد لا ريونيون ديالك. اكتيفي لا سال داتونت. اكتيفي لا سال داتونت يعني منين غيدخلوا هاد لي بارتيسيبون او بيان لي زيليف او بيان لي زانفيتي المدعوين التلاميذ غيدخلوا غادي يلقاو لا سال داتونت. دونك تحل ليهم لا ريونيون مي يبقاو في لا سال داتونت. اوفرير لاكسي ا لا ريونيون افون دو لاريفي دو لانيماتور يعني تحل ليهم يكون عندهم لاكسي لا ريونيون قبل ما يجي الكرياتور او بيان لانيماتور bien professeur ou bien directeur li صوب هاد la réunion. Couper le son des participants à leur entrée يعني les participants ou bien les invités اللي غيدخلوا لهاد la réunion تقطع لهم الصوت مع الدخله ديال la réunion. Enregistrer automatiquement la réunion sur l'ordinateur local يعني منين تسالي هاد la réunion ديالي تسجل في الاورديناتور ديالي لوكال. منين كملت هادشي كندير بروغرامي كيحولني لابواط ديالي جيميل هي اللي فين كاينين هادوك لي ريونيون ديالي اونجستري. كتقدر خصائص نقدر نموديفيهم من هنا ونقدر نكري لي ريونيون من هنا. فوالا بحال دابا هاد لا ريونيون اللي كرييت انايا اللي غتكون لو سامدي غادا تجي انستالاسيون ويندوز 7 فوالا غتجي لو 6 جوان 2020 à 18h30 يا 30 minutes. فوالا توت لا جورني ou bien نسولفو يعني واش مره واحده ولا عندك النهار كامل فيها. توت لي جور هاد لا ريونيون تبقى يوميا كتعاود. توت لي سيمين لو سامدي يعني كاع الاسابيع السبت يوم السبت. كاع الاشهر تو لي موا لو بروميير سامدي. كاع الاشهر الاول سبت. توت لي زون لو 6 جوان يعني كاع الاعوام نهار 6 شهر جوان بيان يونيو. توت لي جور دو لا سيمين دو لاندي او فوندردي يعني هاد لا ريونيون تبقى تعاود من الاثنين حتى الجمعه يوميا كل سيمانه من الاثنين حتى الجمعه. ولا بيرسوناليزو كنخصصها يعني ريبيتي لو لاندي ماردي mercredi au samedi ou bien dire samedi jeudi lundi jeudi samedi 3 jours par semaine. يعني الا درت هاد الخصائص ديال هاد 3 jours يعني في كل شهر في كل سيمانه غادي تبقى تعاود ليا دائما الاثنين والخميس والسبت من كل سيمانه دائما غتبقى دار هاد لا ريونيون سميتها انستالاسيون ويندوز 7 فوالا توت لي سيمين لو لاندي جودي سامدي تبقى دارك واحد 3 ايام في السيمانه. فوالا هذه هي لانفيتاسيون ديالي لا نوتيفيكاسيون. تجي لا نوتيفيكاسيون هاد النوتيفيكاسيون يعني تجيني نوتيفيكاسيون انا واحد 30 دقيقه قبل توصل. فيزيبيليتي باغ ديفو بيان اوكيبي ولا ديسپونيبل كرياتور اوكيبي وبيان ديسپونيبل. هذه هي لانفيتاسيون. سوا كنقدر نصيفط لي زانفيتي من هنا اجوتي دي زانفيتي الى عندي لي زيميل ديالهم ديجا في الكونت ديالي يعني في الجيميل ديالي عندي لي زيميل ديالهم اونجستري كنقدر من هنايا نصيفط لهم لانفيتاسيون وتوصلهم في الايميل ديالهم. خصو يكون عندهم غير انستالي غير يكون انستالي عندهم زوم. الى وصلتهم هذه كليكاو على هذا اللوليان اللي كليكاو عليه فوالا هذا الى كليكاو عليه غادي تدخل لهم ديريكت ما غيطلب منه مود باس ما غيطلب منه والو. او بيان الا كان عنده غيدير لهم التليفون الاي دي لو مود الا صيفطتي لي هذا سو مود كليكي عليه ديريكت فيه مود باس فيه كلشي اونجستري. هذا اللوليان كندير اونجستري ملي كنحس براسي كلشي تيرميني كندير اونجستري. فوالا غادي نرجع للزوم غادي نلقى واحد لا ريونيون تكريات. فوالا سميتها انستالاسيون ويندوز سامدي جوان لو 6 18h à 18h30 نيميرو دو اي دي وافيشي لانفيتاسيون. الا بغيت نصيفط لهم لانفيتاسيون نقدر ندير كوم سا كونترول سي افي كونترول سي كوبي ونصيفطها باغ واتساب باغ فيسبوك باغ ميساجري ou bien كوبي لانفيتاسيون. فوالا هاي دابا تكوبيات. ولا نقدر ندير لها موديفي وغادي نشوف نهار بغيت نموديفيها من هنا نقدر ندير لي شونجمون من هنا. فوالا هادشي فيما يخص الحاسوب. الفيديو الجاي غادي يكونوا فيه ان شاء الله فيديو على كيف التعامل مع زوم من طريق الهاتف.